اهلا وسهلا، مرحبا، اهلا وسهلا ومرحبا، ربي يحفظكم ان شاء الله. عزيزي المشاهد، شاهد وتمتع. احسن ماروتي في عين وسارة في العالم، هذه احسن ماروتي في العالم. روح لي لها ولا هات لي رقم 0 06 06 55 21 21 55 55 25 25. هاي روحوا تبعونا ذاك. واش راه فيها سبيق هذه؟ يا شيخ، يا المعلم، يا الرئيس، يا المدير، واش فيها سبيقه واش ما فيهاش؟ افتح. فيها aile avant من هي برك على برا. على برا ما فيهاش الموتور boîte و suspension كلش. يا اخو moteur boîte suspension بالكرا. وين راك ساكن يا صديقي العزيز؟ بليده، بليده بليمار. بليمار. افتح، الله يفتح عليك. ايه نظيفة يا بوي، خير ربي، الله يبارك. المهم سيارة ما شاء الله، تدخل هنايا تركب، تخلص السيد، تروحوا للبلديه وتروح لداركم. معناتها سيارة نظيفة نظيفة نظيفة. شوف النظافة كيف دايرة، القفل في بلاصتو، كل حاجة بلاصتها. سيارة ما شاء الله، ها الله يبارك، اللهم صل على الحبيب. هي نظيفة، تجي باينة، تجي باينة. افتح لي capot، الله يفتح لك، افتح افتح capot حبايبي حبايبي، سهل. capot capot مش المالا، المالا ما تفتحهاش، علاه تفتح المالا؟ carrosserie نظيفة جديدة 2011، série تاع roue d'origine، suspension يقول لكم زينة، moteur boîte خير ربي. هاي اركب اشقى وين تحب يا خيرك يا ربي. ما قدرنا نشروها عليك. هي هو شحال طول؟ لا لا جديدة نظيفة، ما عندك ما تخلط فيها. تبيع تبدل وتبيع. بيع بيع. لكم بيع فيها سوارد. هذه جديدة ما شاء الله، جديدة جديدة، ما عندك ما تخلط فيها. المهم هذه راهي في ربي يحفظكم ان شاء الله، عيطوا عليها، ربي يحفظكم. والسلام عليكم.